السلام عليكم، شلونكم؟ شو اخباركم؟ اليوم جينا بضيافة اخوي الكبير جواد، مزرعة جواد. اليوم شو مسوي لنا جواد؟ سمك. سمك شنو هذا؟ سمك شو كبور. يقولوا له احنا هنا نقول له لو كبور لو نقول له سمتي. حمور. لا، حمور لا جواد، الحمور غير شيء. حمور غير شيء، غير شيء. اي، الحمور غير شيء. الكل صحيح. اي، احنا هنا نقول له لو الكابور بني كابور لو نسميه هم سمتي. بسم الله جواد، تفضل. والله يعني شو جواد ولا غلطة. number 1. number 1، يعني يعطيك اياه. علوج. علوج، لا، علوج علوج بزور يلاج بوفا كيمو. ايه، فخلوكم ويانا، شوفوا جواد شو يسوي اليوم. جواد، هم عندنا بعد سمك؟ ايه نعم، عندنا سمك. سكتوا سكتوا سكتوا. هيك حتى لا تيبس. جواد، اقول البخشة شنو شاتل بيها؟ ما شاء الله، يعني هذا الشخص اللي قالب هاي التربة يعني يستاهل يستاهل. تفضل اخي. هنا كان فلفل. نعم. هذا في الابيض، في الحمر، قشنير. فجل حمر وفجل فجل. اي. فجل فجل. ساري، اي اخوي. وهاي تفضل. تكيه، وذيش نبق هندي. شوف التكيه. وذيك حمله. موزي. تكي موزي. شو تقولوا لك؟ تكي بس يطي موز. ايه، او هذا اللي خربك يا الخوان. لا، نعمه نعمه من الله. اي، هنا عنده الفيل الابيض والفيل الحمر، الفجل الحمر. خلينا نشوف. اي، نعمه من الله. هذا الفجل الحمر وهذا الجعفري وهذا القشنيز. فنعمة من الله، احنا الحمد لله والشكر كله احنا عندنا خبره بالبساتين وهاي. وهذا النعناع. وهذا النبق. هنا عندنا الزيتونه. المهم، وين وصلت؟ يا الله يا الله، جواد، ايش سويت جواد؟ قاعد اشرب غلي وانت قاعد. يعني حرقتها انا؟ ويعني انا حرقتها؟ لا والله. لا لا. دريول جيت لو لا. إيه، هسه نحشيها لكم وخليكم ويانا وسامكم العافية. لا إيه. لا، منظرنا خلص المي. ايه والله جواد، اذا توصلهم انت اليوم عندهم مباراة طوبة كرة قدم. ايه، نحشينا. حارس المرمى. الحارس؟ اي والله يستاهل الحارس. يعني بل خلينا نشوفك علاو. والسلام عليكم. السلام عليكم. مساكم الله بالخير. مساك الله بالخير والكرامة. ويله ويله ويله. اي، متانين هاي تتجهز، جواد يروح يوصلهم ويرجع. وهذا استاذ فهد. يفوتني الكوسي ممنوع. استاذ فهد يستاهل. فهد هم يروح؟ ها؟ وهذا امي المزرعة وياكم. منا منا مساك الله. والجواد صورنا. والله يعني الاجواء هنا ولا غلطه. احنا اليوم بضيافه الاخ، ايدك قدام شو اسمه ولا لا؟ ولا لا. ولا لا. هلا. عليكم هلا. السلام ورحمة الله. يلا اخي، هاي السيشن الاولى جهزت، احنا نطلعها اول شيء. سبع لو لا؟ سبع القنطرة. عليكم السلام ورحمة الله. نحط الشيء الثانية. بسم الله. عكس عكس. بسم الله. عكس. احسن. فرها فرها يا حسن. عليكم السلام ورحمة الله. ما يلصقه. Baba. Karamur يلا جواد، ماشي؟ انا ماشي وارجع عليك. الله يوفقك. خل اوصل. فاصل ثم نواصل. خل اوصل الفريق. اي والله يستاهلون، اي والله يستاهلون. يلا جواد، الله وياك. ما يروح، اهم شيء النرجيله. ها فهد يعيد يا اخوان. السمكة الاولية جهزت، فنستبدل. بسم الله، السمكة الثانيه. هذا راحوا دوخونا، فبسم الله. إيه، اليوم احنا جايين بضيافه اخوي والوالدة صايمه. هسه اليوم وقت صيام، المن صايمه؟ بعد هي تكون تعاين لنا واحنا بناكل و استغفر الله، استغفر الله، استغفر. ايه، فهنا طبيعة يعني والله ولا غلطه، يعني تي تستمتع، والهواء والاجواء، اجواء شتويه، يعني نعمه من الله. وهاي كم يوم عندنا يعني واقعا بردت الدنيا، الدنيا واقعا بردت. والله نشوف هاي السمكة وين وصلت. شوية نضربها الصورة، ما شاء الله. أهم شيء بهاي الدنيا إصلاح البال. إن شاء الله الله يصلح بالكم ويعطيكم الصحة والسلامة ويرزقكم، وإن شاء الله يسهلكم أموركم بالدنيا والآخرة. السمكة جهزت، هسه بنحشيها إن شاء الله، وسلامكم العافية. ايه، فاحنا خلينا نحشيها وبالتالي هم نصير بخدمتكم. فانا بحدي، جواد وراح عافني وراح وبحدي يعني. نحشيها. واحد يصور هنا معلاو. شو حطه كله؟ كيفك، عشان ارتاح. جواد، اذا حد بعد 10 دقائق معي ترى ما تاني انا. ما صار دقيقه، قلت لهم اذا حد بعد 10 دقائق جواد معي اثنين نسحقهن. انا ما فوت. جواد راح وصل الجماعة وياه. بكره شو؟ هلا طه. كيف لك نسوي شاي عندنا؟ اي والله، شاي على النار يعني يستاهل. ما شاء الله على الدسومات، ما شاء الله على الدسومات. هذا دسم كله نفع. كله نفع نفع المن؟ للريات؟ للقلب؟ جواد، نستفيد من مهاراتك جواد، نستفيد. نفع المن؟ شو هاي المهارة؟ تمت المهمة، جينا السمك، تمن، السلطة والطرشي والخضرة من المزرعة. سامكم العافية. ها فهد، ما بيك تصبر؟ يوعان؟ تفضلوا تفضلوا، بسم الله بسم الله.